ورزازات ولا عندها صوت ورزازات ثقافة حوار ميوزيك انغام ليك انت ليك انتي بغينا نتكلمو بصوت واحد نعبرو وكلشي بغا تغيير مستقبل جديد يد وحدة ما تفرق نمبر واحد يجمعنا الصوت ورزازات كلمة وحدة كلمتنا على صوت ورزازات ورزازات بالراديو ناوي الكترونيك راديو اسمع صوت ورزازات. 4 إلى 14 أبريل ماراثون الرمال يعد من أكثر السباقات صعوبة في العالم. 250 كيلومتر مقسمة على 6 مراحل بين 30 و 75 كيلومتر بشكل حر، مما يخول العدائين استكشاف المناظر الطبيعية الساحرة التي يزخر بها الجنوب الشرقي للمغرب. ماراثون الرمال تظاهرة رياضية إنسانية بيئية سياحية. ماراثون الرمال عرف أولى دوراته سنة 1986 ليصل اليوم ونحن في 2014 إلى دورته 29، وقد عرف فوزا مغربيا ساحقا مع البطل رشيد المرابطي في الرتبة الأولى وفي الرتبة الثالثة مع البطل محمد أحنصار. 1029 عداء وعداء مشارك بماراثون الرمال في دورته 29 يمثلون حوالي 50 بلدا، وانسحب منهم 106 عداء وعداء نتيجة مشاكل صحية. عرفت المرحلة الأخيرة من الماراثون والتي لقبت بالمرحلة التضامنية المنظمة من طرف منظمة اليونيسف ربطت بين إيجاد ونتغبالت وأيتيشو على مسافة 7.7 كيلومتر. شارك العداء العالمي الأولمبي المغربي هشام القروج، وفي هذا الصدد خصصت هذه التبرعات والهبات هامة لجمعية ماراثون الرمال بورزازات، حيث كان أطفال ورواد الجمعية على موعد هذا اليوم 13 أبريل 2014 مع كل هذه الهبات والتبرعات، وإحاطة كذلك الوفد الرسمي الإقليمي الذي يترأس وعامل صاحب الجلالة وجل شركاء ماراثون الرمال. إذن هبات وتبرعات فيها تجهيزات للمعلوميات وشيكات ذات مبالغ هامة، حيث عرفت 3 جهات أجنبية شريكة مانحة لهذه الشيكات. الشيك الأول 500 أورو، الشيك الثاني 104,000 أورو، والشيك الثالث 40,000 أورو. وكان هشام القروش كذلك على الموعد، حيث ساهم أو وهب لهذه الجمعية شيك بمبلغ 500,000 درهم. فرئيس الجمعية باتريك بوور أكد على أن كراء المقار كان يكلف الكثير، وأن صاحب الأرض مؤخرا قد طلب باسترداد أرضه، مما يجعل الجمعية في محك البحث عن أرض أو اقتناء أرض لبناء مركز. وفي هذا الصدد فقد توعد عامل صاحب الجلالة ببقعة أرضية لبناء المركز بمقربة من هذا المقر. بادرة موناكو التي تنظم كذلك هي كذلك سباق للمشي طيلة أسبوع ساعة في كل يوم لمعدل 20 كيلومتر حتى 21 كيلومتر، وذلك من أجل جمع التبرعات لكل الأطفال الذين يعيشون في وضعيات صعبة في العالم. ويعتبر هذا السباق موناكو هو شريك داعم لجمعية ماراثون الرمال بورزازات. وفي هذا الصدد يقول: Il y a une quinzaine d'années, j'ai créé un événement qui s'appelle la No Finish Line à Monaco, qui ressemble plus fort, qui ressemble un peu à l'esprit du marathon des sables, c'est-à-dire de demander à des gens de venir marcher ou courir sur un circuit qui fait 1,3 km autour du port de Monaco pendant 8 jours non-stop. Donc il y a des gens qui viennent 1 heure, il y en a qui viennent 5 minutes faire un tour, il y en a qui viennent faire 1000 km dans la semaine. C'est des gens qui n'ont parfois pas du tout l'habitude de faire du sport, mais qui vont venir 1 heure par jour faire 10 ou 20 km et qui vont s'engager dans cette action pour que tout le monde court et participe et marche pour une même action. C'est de récolter des fonds en faveur d'enfants défavorisés. Donc on a plusieurs projets dans le monde. Et l'année dernière, quand j'ai visité le centre, ça m'a énormément touché de voir tous ces enfants faire une animation, de voir ces mamans apprendre à écrire, à lire ou à faire de la comptabilité.
Et l'année dernière, pour vous donner un exemple, il y a plus de 10 000 personnes qui sont venues sur Monaco sur les 8 jours. Et notre association qui s'appelle Shonan Futur s'engage à reverser 1 euro par kilomètre que font l'ensemble des participants sur les 8 jours. L'année dernière, à titre d'exemple, on a 10 500 personnes qui sont venues et ils ont fait 300 000 kilomètres. Donc c'est nous qui recherchons après les sponsors, 1 euro du kilomètre, donc 300 000 euros pour ces projets. Et donc on choisit, notre but c'est de choisir des projets qui sont concrets, qu'on ne va pas donner à des associations, mais on va payer directement les fournisseurs ou les constructeurs. On veut vraiment voir nos projets se bâtir de façon concrète. Et c'est ces personnes-là qui marchent et qui courent, qui versent aussi des larmes de souffrance, puisque certains souffrent vraiment pendant une semaine. Et grâce à ces larmes de souffrance, eh ben, on peut voir aussi des larmes après de plaisir sur des terrains comme ça. Et nous, c'est vraiment, moi à chaque fois, c'est une émotion immense, énorme, de voir ce que ces personnes-là, qui sont souvent nantis, et qui sont souvent favorisés, mais qui vont aussi donner de leur temps, de l'argent aussi, et surtout une souffrance physique et mentale, parce que vraiment il y en a qui souffrent, qui marchent avec des tongs en plein hiver, parce qu'ils ont des ampoules aux pieds, et c'est ces personnes-là qui vont se défoncer et qui vont vous permettre de réaliser aussi des actions de ce type-là. Et vraiment, moi je suis très très ému, et c'est vrai que je suis d'autant plus content de pouvoir participer à ça, parce que la famille Bauer et puis tous les gens qui l'entourent, c'est des gens, moi je les ai vus de loin et de très loin, et c'est des gens que j'apprécie beaucoup et qui m'ont beaucoup touché. Merci. أشاد عامل صاحب الجلالة على إقليم بورزازات بما تقوم به الجمعية ماراثون الرمال بورزازات، وكذا بأنشطتها التي تحمل في عمقها القيم الإنسانية، والتي جعلت من بورزازات قبلة رياضية سياحية وتضامنية. كما تم كذلك تقديم الشكر للعداء الدولي المغربي هشام القروج المساهم في هذه التظاهرة، والذي رفع العلم المغربي في كل دول العالم وجعل المغرب كذلك قبلة سياحية. ومجمل هذه الكلمة كان كالتالي: Ces femmes engagées qui ont pu, comment dirais-je, incruster cet événement qui est devenu très connu à l'échelle internationale, et grâce à des hommes ayant à leur tête M. Bauer, à qui on rend hommage et qu'on félicite pour cet événement qui est devenu connu et qui collait comme épithète à Ouarzazate. Le lui souhaitant une santé parfaite et longue vie, mais qu'il prépare d'autres qui vont prendre le flambeau, parce que ça va rester comme un événement pour toute la vie humaine. Permettez-moi, Madame, Messieurs, de remercier M. Grouge d'avoir pris la peine pour venir ici. Ça témoigne de ses grandes valeurs sportives. Il l'a dit d'ailleurs, il a expliqué qu'est-ce que c'est que les valeurs de sport. Qu'est-ce que c'est que ces petits poussins devant nous qui vont prendre le flambeau. Il faut les préparer pour l'avenir, parce que ce sont eux et elles qui sont l'avenir du pays. Et c'est ça la philosophie de M. Bauer d'ailleurs, qui a incrusté cet événement. M. Grouge, nous sommes très fiers parce que vous êtes notre fierté. Vous avez pris le grand drapeau et vous avez pu publier, à l'instar du tourisme, vous avez publié qu'est-ce que c'est que le Maroc à l'échelle internationale. C'est ça notre fierté, M. Grouge. Nous vous remercions, et votre petite fille là, qui est venue assister avec nous à Ouarzazate. Merci. Merci, et là, permettez-moi également de rendre hommage au feu Mjid, qui a tout donné pour le sport, pour les grandes valeurs humaines.
c'est une perte, mais la vie est telle. Il faut continuer. La vie continue. Mais les hommes passent, mais bravo, merci pour ceux et celles qui restent, qui laissent des traces. Et ces traces, je le vois, sont palpables par l'action grandiose, l'action humaine, l'action d'un homme qui veut incruster les grandes valeurs humaines, en l'occurrence, M. Gourouj, M. Bouher et tout le monde ici présent. عن الجهة الإنجليزية المانحة لمنحة أو الموهبة الواهبة للهبة النقدية ب40,000 أورو. يقول السيد ستيف بأنهم جد سعداء بهذه الشركة الآن في عمرها الرابع، يعني 4 سنوات وهم شركاء رسميين لماراثون الرمال، وهم جد سعداء وفرحين بأن يساهموا في بناء المركز الجديد لهؤلاء الأطفال من أجل تشجيع على الرياضة. وفي هذا الصدد يقول: Nous avons travaillé avec la Maison de Solidarité maintenant depuis 4 ans, c'est la 4e année. 4e année. 3e, enfin. Oui, 4e, c'est quelque chose qui touche les cœurs des coureurs anglais. C'est quelque chose de spécial. Même si c'est dans la culture anglo-saxon, si on fait quelque chose d'extraordinaire comme le marathon de sable, de donner quelque chose à des gens qui n'ont pas le même plaisir. Pas le plaisir d'ampoule, mais le plaisir dans la lame. Et c'est le travail que Patrick et Marie-Jeanne et Marie, ils ont tous fait, et les gens ici qui sont incroyables, que nous continuons à monter des choses pour trouver de l'argent pour les aider, cette année, nous avons trouvé 40 000 euros pour la construction, pour la prochaine exemple de quelque chose qui est si merveilleux. Et j'espère que ça peut continuer pour beaucoup de temps. Merci Steve. مشاركة العداء العالمي الأولمبي المغربي هشام القروج عرفت تميزا حيث تبرع هذا الأخير بشيك قدره 500,000 درهم لجمعية ماراثون الرمال من أجل بناء المركز للجمعية من أجل حث وتشجيع الأطفال على الرياضة. وقد صرح العداء المغربي هشام القروج أن التبرع يعتبر التزام وواجب، كونه أولا أبا لفتاتين ربما حلفهم الحظ كون أبوهما عداء مغربيا رياضيا، لكن من واجبه والتزامه أن يمنح باقي الأطفال لذة الرياضة. في هذا الصدد يقول البطل العالمي هشام القروج: En te voyant investir dans ce genre de projet, ça nous donne qu'envie et ça nous donne l'engagement et le devoir de supporter. Non uniquement par l'image et la présence, mais c'est un devoir aussi de rentrer et de mettre la main dans la poche. Ça c'est très important parce que en tant que père de 2 petites filles, ils ont de la chance de grandir dans un milieu assez confortable, Sportif. mais aussi sportif. Mais je crois que c'est notre devoir aussi de donner la possibilité, de donner l'occasion à ce genre à ces enfants de vivre dans des conditions assez confortables là. En tout cas, moi je me sens vraiment, ça c'est rien, mais c'est important et c'est un devoir pour participer. En tout cas, bravo mon Patrick. Mon ami Hicham El Guerrouj vient de me dire à l'instant, à titre personnel, je soutiens le projet à hauteur de 500,000 dirhams. للتعرف أكثر حول الجمعية وحول أنشطتها وأهدافها معنا زهرة ديدي العداء والبطلة المغربية تقول: سودة البطلة العداء، واش ممكن انك تقولني على هذا النهار هذا، وبعدا بدنا نتعرفوا معك على الجمعية شنو كدير؟ الجمعية عندها تدير الانيسياسيون ديال المبادئ الأولية ديال الاتليتيزم ديال ألعاب القوى. نعم. وكدير لا موتريسيتي ديال ايفي سبورتيف للدراري من 3 سنين حتى ل 5 سنين، والمبادئ الأساسية ديال ألعاب القوى من 6 سنين حتى ل 13 عام. يعني
اللي كدير الجمعيه هي هاد المبادئ الاساسيه ديال الاتليتيزم اوليفي ديال 3 سنين حتى 5 سنين. دابا تتبريباريهم باش يكونوا عدائين مستقبلا ان شاء الله. وكاينين الدراري اللي بداو معنا من الاول راه خداو يعني ولاو عندهم حتى ديك الروح الرياضيه ديال الاتليتيزم ولات عندهم، ولاو عندهم شحال من حوايج ما كانوش كيفهموها دابا ولاو كيفهموها، ولاو كتهضر معاهم تيقول لك انا بغيت نولي، بالاخص البنت تهضر معاها تقول لك بغيت نولي بحالك يعني. ولكن يعني الدريات دابا يلاه تيكبروا من 13 عام الفوق عاد ديك الساعه خصهم عاوتاني لو سويفي. واخا وشحال هادي باش هاد الجمعيه كاينه؟ هادي غاديه دابا في 5 سنين، دابا غاديه في 5 سنين. 5 سنين. وهاد انت شنو ممكن تقولي لنا على واش هاد القيمه مضافه في ورزازات هاد الجمعيه هادي؟ من طبيعه الحال قيمه مضافه بالاخص لمنطقه الفوتالين وتماسين. هاد المولدين دابا هاد الاطفال كلهم فوتالين وتماسين يعني كانت هاد المنطقه نائيه يعني كان خاص الدراري يعني واحد النفس. نعم. واحد النفس اخر فاش يتنفسوا فاش يلبيو الرغبات ديالهم الاخرى يعني هذا المجال الرياضي باش الدري ما يمشيش شي حوايج اخرين يعني هذه المدرسه هذه راه جمعاتهم الوقت الفراغ ديالو فاش غادي يمشي يدير شي حوايج اخرين تيجي لهذا المدرسه هذه. وكنتمناو انه يعني تستمر ان شاء الله لان يعني الهدف ديالها كتلعب دور ايجابي في هذه المنطقه ديال يسفوتالين وتماسين. وحنا زعما تمنينا انها توسع حتى في المنطقه فين تنسكن انا في دوار السلام وسيدي داود وهذا كاينين اللي قالوا لنا يبقاو يخلصوا الطوبيس ويخلصوا ويجيو الدراري لهنايا، ولكن نتمناو انها توسع ان شاء الله وتكون مدرسه لهي ومدرسه لجد. شكرا لالتي داتي كنتمناو ان شاء الله ترجع اللقاء ديالكم نعاودو نشوفوك ثاني في الماراثون. شكرا بارك الله فيك. كذلك موردي وموردات هذه الجمعية من أطفال لهم تصريحات خصوا بها إذاعة صوت ورزازات يقولون: سميتك بنتي؟ نبيلة القادي. أنتيا؟ سلمى حمزي. سولدي؟ محمد بوحية. اش كديروا هنا في هذه الجمعية؟ الرياضة. كيفاش الرياضة؟ كنتدربوا. كتجريو؟ وانتم كتقراو في المدرسة؟ ايه. فين؟ تماسين. شحال من مرة كتجيو لهاد الجمعية هادي باش تجريو؟ كل اثنين كتجيو كديروا لونطرينمون هنا تتجريو؟ علاش كتجريو؟ علاش كتجيو كتجريو؟ علاش يا ولدي كتجري؟ باش الصحة ديالنا. زيدي شوف علاش كتجي تجري بنتي انت؟ كنجي نجري باش نقص الدنيات. باش نقص الدنيات. انت علاش تجري؟ باش نهبط شويه. هنا ما كاينش وهنا ما كاينش اللي كيجري باش يكون عداء في المستقبل. كاين بزاف الدراري بغاو يكونوا عدائين لقما كبروا. دابا نتوما مرة وحده كتجيو في السيمانه صافي. وشنو كتستافدوا اخر في هذه الجمعيه من غير الجرا؟ كنستافدوا علاش؟ ملي كنجيو كيقولوا لنا كلشي. بحالاش؟ قولي لي هذاك كلشي شنو هو؟ كنستافدوا بعض الكلمات باللغه الفرنسيه زيد. وكنستافدوا بعض الماراثونات ما كان كيفاش؟ واش كيجيبوا لكم شي حاجه اخرى الدعم شي حاجه كيعاونوكم في القرايه في الحوايج في شي حاجه؟ بعض الخطرات كيجيبوا لنا شي حوايج كيديروا لنا بعض الرحلات. كيديروا لنا شي رحلات في الصيف كيعاونونا بشي كل مره في العام كيجيبوا لنا شي حوايج. عندنا ملي كنطلعوا للكا كيجيروا لنا الفرنسي وداك الشيء كيعلمونا شويه الفرنسيه. كنحبوا شويه الفرنسيه. كيعاونوكم في الاعياد تيجيكم خيام.
وفي تصريح لرئيس الجمعية باتريك بور عن كل ما هو يجري في هذا المركز وعن كل ما هو يجري هذا اليوم من تبرعات مادية ومعنوية يقول 100 000 € pour le centre, plus les pizzas extérieures, il nous fallait 200 000 € pour boucler le budget de construction. Ça y est, c'est fait. On sait qu'on va pouvoir construire un centre neuf et donc un projet durable et économiser des loyers. Donc c'est un plus beau cadeau. On ne pouvait pas espérer. Et comme je disais, le bon mot de M. Vgide, notre regretté ami qui est notre parrain qui a inauguré ce centre, en coupant le drapeau, le cordon, il nous a dit Patrick, il faut des chèques pour éviter les chèques. J'ai redit ce bon mot tout à l'heure et je crois qu'il a une bienveillance sur nous puisqu'il y a des chèques qui sont tombés là et on repart comblé, on commence les travaux en septembre. C'est génial. وفي نفس الصدد في صدد ماراثون الرمال يعرب المرابطي رشيد المرابطي العداء الفائز وصاحب اللقب الأول في هذا الماراثون في دورته 29 لإذاعة صوت ورزازات عن مدى سعادته الغامرة بتحقيق هذا الإنجاز والذي يهديه لعاهل البلاد محمد السادس وإلى كل المغاربة داعميه ماديا ومعنويا. ويقول نشكركم بعد على هذا الفرصة اللي تحتوا لي باش أنني نعبر على الفوز ديالي في هذا الماراثون هذا. بالنسبة للتجربة ديالي في الماراثون ديال الصابر اللي كانت البداية من 2010 تنشوف لي فخيغ الأخوين حصل تيجريو كنت تنتريني معاهم باقي صغير وداك الشيء وتنتمنى واحد النهار أنني نشارك فيه. وكانت البداية من 2010 مشيت جريت معهم واحد المرحلة الأخيرة. الحمد لله من تماك بدات البداية ديالي. شاركت في 2011 أول مشاركة فزت به والحمد لله بديت ناخذ التجربة شوية بشوية حتى الحمد لله أنني وصلت للهدف ديالي في هذا أصعب ماراثون في العالم. أكيد، ولكن التجارب الأخرى خارج كاع بلاد الوطن فالحمد لله بانك انت اللي فزتي في الماراثون ديال عمان. فبالنسبه للتجربه ديالي الحمد لله الكبيره اللي خديت في الماراثون ديال الصابل شاركت في واحد ماراثون في عمان تيشبه الماراثون ديال الرمال دخلت فزت فيه بالمرتبه الاولى الحمد لله. والحمد لله السبور تنتعلموا ديما تناخذوا التجارب اللي الحمد لله تنطبقون في السباقات والحمد لله تنحصلوا على نتائج جيده. نتمنى لك التوفيق في مسيرتك، ولكن هو في الحقيقه الرياضه ما عندهاش حدود جغرافيه، ما كتحداش الحدود الجغرافيه، لان غير هذا الفوز هذا الاخير في ماراثون دي صابل ديال المغرب اللي عشتي فيه مؤخرا كان المتتبعين ديالك خارج الوطن وكلهم كانوا كيهنئوك على الفوز ديالك، كانوا متتبعينك عبر الانترنت. فبالنسبه الحمد لله الرياضه ما عندهاش حدود، فالرياضه الحمد لله هي الوسيله التواصل بين الناس. لقيت في الرياضه الحمد لله واحد العلاقه عائليه، علاقه اخويه، داك الشيء باش الحمد لله الرياضه تكون المثل الاعلى باش نزيد نعطي ونزيد نتريني ونمشي فيها بعيد ان شاء الله. اكيد. وحنا اليوم هنا داخل ورزازات عشنا واحد العمليه اللي دارت من اجل التضامن اللي فيها في الحقيقه مجموعه من الهبات اللي تعطاو لجمعيه ماراثون دي صابل. واش السي المرابطي حتى هو كيشارك في بحال هاد العمليات هادو التضامنيه مع الجمعيات ولا كيساهم في التنميه المحليه من غير الالقاب اللي كياخذها ومن غير لي بري اللي كياخذها؟ والله العظيم انا راه مريت من مراحل صعبه نظرا للظروف القاسيه. انت تعرفوا الجنوب صعيب باش ان واحد يكون بطل، صعيب، خصو يضحي، خصو يعطي. فانا الحمد لله هذا التجارب والله العظيم انا تنبغي نساعد، لان مرينا في الظروف. كاين الحمد لله عندنا هناك طاقات، عندنا مواهب، خص غير اللي يعتني بهم الحمد لله، وان شاء الله غادي يشرفوا المغرب ويحققوا ارقام قياسيه عالميه في العالم ان شاء الله. شكرا لك وكنتمنوا لك مسيره موفقه في حياتك الرياضيه اكيد، ونشوفك في القاب اخرى ان شاء الله. تشكرك على هذا اللقاء وتنهدي بعد هذا الفوز هذا الرياضي الاول صاحب الجلاله محمد السادس، وتنهديه لجميع المغاربه وتنشكرهم على الدعم اللي تيدعمونا ماديا ومعنويا.
بارك الله فيك. تنشكرك. إذاعة صوت ورزازات وميكروفون إذاعة صوت ورزازات كذلك كان على موعد مع العداء المغربي محمد أحمصان حامل اللقب ماراثون الرمال 5 مرات 98 2008 2009 2010 و2013 والذي فاز باللقب الثالث في هذا الماراثون. ويضيف لنا كذلك سيدي محمد أحمصان. صباح الخير. صباح الخير. الله على ديك صباح الخير وانت عيان هذا. والله باقي نيت صراحه محن هي وصعب هي في الماراثون ديال صار. كل واحد يعرف ماراثون الرمال راه ماشي شي حاجه سهله، ماشي ماراثون اللي كتلقى كلشي موجود في الطريق، كلشي منظم، كلشي هنا خاصك تتنعس. ما كاين لا فراش، ما كاين شي حاجه اللوكس، ما كاينش يعني كلشي تكرفس من الديبار ديالو حتى الوصول. يعني سيمانه تنقول سيمانه ديال الحرب. كندخلوا بحال جينا من شي حرب. واش ممكن تقول لنا على تجربتك كاملها كعداء واحد الوقيته كان الفخير أحمصان، ولاش ممكن اصلا تقول لنا على الاخوان أحمصان هو الاول عاد نشوفوا محمد أحمصان الفرد؟ وماراثون الرمال تعلق بالاسم ديالنا الحمد لله. خدينا المبادره من الاول، واخا ما كانش الرياضه ما عندهاش واحد السمعه ولا واحد في المنطقه، والحمد لله تحدينا دوك العراقيل والحمد لله حقق نتائج. ودابا الحمد لله كنشوف ابطال اخرين اللي جايين تابعينا الحمد لله. هذا هو اكيد، لان الا قلنا المرابطي ولا هو اللي هو حامل مشعل الان، اش ممكن تقول لنا السي محمد أحمصان؟ رشيد عداء تكون من المدرسه ديال الاخوان أحمصان، وحنا انا سعيد جدا باش يفوز واحد العداء اللي حنا كوناه وجبناه للماراثون، وكنتمناو باش من المنطقه كذلك يجوا عدائين اخرين اللي يستمروا في هذا. احنا كنتمناو باش يبقى هذا اللقب هذا زاكوري مغربي 100%. هو يبقى غير زاكوري ولا كيبقى الجانب الشرقي ولا يبقى مغربي؟ مغربي اون جينيرال، ولكن حنا بالنسبه لهذا الماراثون هذا ربما الاختصاصيين ديالو صحيح غادي يجيو من المنطقه ديالنا. بدا مع لي زاحمصان وخاصو يبقى مع لا غروند فامي ديال أحمصان اللي هي زاكورا كلها ان شاء الله. سي حمصان اليوم حنا حضرنا لواحد العمليه التبرع او عمليه الهبات اللي تعطات لجمعيه ماراثون دي الصاد في ورزازات، وهنا بان لنا بان الرياضه ما بقاتش انها غير رياضه من اجل العداء بوحده، ولكن هي الرياضه من اجل التنميه المحليه ديال المحيط، هي من اجل التضامن مع ظواهر معينه داخل المجتمع الصغير اللي كينتمي ليه العداء. وبالنسبه للراي ديالي انا ان هذه المساعدات هذو كنتمنى باش توصل وتحقق الاسمته ديالها، لانه فاش كنشوفوا المبالغ الكبيره، المبالغ والمداخل يعني نقدر نديرو ما نعرفاش، ولكن ملي كنشوف شنو دار يعني حوايج ربما يقدر يديرهم اي واحد. ربما انا في نظري تنقول بانه العائدات ولا ديال هاد مثلا التظاهرات الكبيره هذه يقدر نديرو بزاف ماشي غير مع بتيتي كول ولا نكونوا واحد 10 دراري ولا مدرسه ولكن يقدر نديرو فيهم بزاف. ربما خلينا نسولوك بصياغه اخرى، هي واش محمد أحمصان كيشتغل حتى هو في هذا المجال هذا؟ الحمد لله كيتبرع بالبري ديالو الحمد لله. هذا العام هذا خديت لانه كنا السنه الماضيه فقدنا واحد العداء كبير اللي معروف في منطقه ورزازات اللي كان جرى معنا في استاد لي ماراثون دي الصابل، ومشى معنا لسويسرا، وكانت معاه يعني ذكريات سعيده، وتوفى رحمه الله السنه الماضيه. فليه جريت هذا العام وجمعت ليه تبرعات ديال مجموعه من العدائين اللي تعرفوا يعني تبرعوا، وغادي تمشي للعائله ديالو اللي تكون مساعده للعائله ديالو. يعني كل عام تقريبا تناخذ شي اورغانيزاسيون ولا شي واحد محتاج تنجري ليه
نعطيو ديك البركه ديالك. هذا شيء جميل ان كتشارك هذيك الفرحه ديالك وهذيك الجائزه ديالك كتشاركها تبارطاجيها مع الناس الاخرين اللي هما محتاجين، وهذا واقيلا هو المبغى من هذه الروح التضامنيه الرياضيه. الا ما كانش الروح الرياضيه وكان التضامن راه ما الا كان غير الماده راه ما حنا الحمد لله داكشي تنربحو تنقنعوا به، وإلا جاب الله شي بركه راه تنقسمها مع الناس حتى حنا. راه زاكو راه الحمد لله راه في البلاصه فين دزنا توفقنا باش نديروا لهم مدرسه للدراري تما، توفقنا باش نديروا لهم يعني جبنا لهم لي كمبيوتر، جبنا لهم في صحراء قاحله ما فيها والو، ولكن الحمد لله حنا عندنا واحد المسؤوليه تنامن بديك المسؤوليه بانه ضروري خصني واحد الواجب خصني نأديه، وحنا في هذا الصدد باش نوديو داك الواجب ونجيبوا عدائين ونعطيو واحد الفرصه لي جون اللي كان تقريبا قربت باش تحرم منا. حنايا الحمد لله دزنا، ولكن كاين لي جون اللي تحرموا وتنتمناو باش هذا الواجب هذا متلقيناه وحنا غادي نقوموا به ان شاء الله. نتمنوا لكم التوفيق. السي محمد احسن المشاريع ديالو المستقبليه في المجال الرياضي. والسنه الماضيه بديت واحد التنظيم ديال واحد الماراثون عبر الاطلس، ترونز اطلس ماراثون، اللي هو تعتبر من اكبر المشروع ديالي اللي يقدر تنسميه ان بتيت بيبي اللي يقدر ننميه بشويه بشويه حتى نكبر ان شاء الله. وكاين كذلك ماراثون زاكورا، وكاين بعض التظاهرات اللي نقدر نمشيو باش هذا لي ترايل هادو ينتشروا في المغرب، ومنهم غادي نجيبوا العدائين اللي يقدر غادي، لانه في المغرب الصراحه مازال ما عندناش. يلاه عندنا الدراري ديال الروتس ديال البيس ديال سميتو، ولكن الترايل يلاه تيبان في هذه السنوات الاخيره. نتمنوا لك مسيره موفقه سي محمد حسن. شكرا. حظي ماراثون الرمال في دورة 29 بتغطية إعلامية واسعة من وسائل الإعلام وطنية ودولية، وكذلك كان الحظ حليف إذاعة صوت ورزازات أن كانت في الموعد هذا اليوم 13 أبريل 2014 بمقر جمعية ماراثون الرمال بحي إسفوتليل ورزازات، وكذلك بالقرية الكهربائية بورزازات، لنقل هذه التصريحات المختلفة بين شركاء الجمعية وشركاء ماراثون الرمال، وكذلك حتى العدائين داخل ماراثون الرمال. ميكروفون فدوابه من ورزازات. إذاعة صوت ورزازات. إذاعة صوت ورزازات منبر إعلامي لكل سكان الجنوب والمغاربة بصفة عامة. إذاعة صوت ورزازات بث يومي على الانترنت يأتيكم ببرامج متنوعة في مجالات مختلفة: ثقافة، فن، رياضة، وبث مباشر لأهم التظاهرات بالمنطقة. إذاعة صوت ورزازات لسنا الأوائل، لكن نسعى أن نكون الأفضل.